لو انت SEO سبيشاليست او لو انت صاحب براند وعندك بارت خاص بالSEO فركز معايا في الكلام اللي هقوله لك. بعد التحديث الاخير الخاص بالاي اي اوفر فيو بقى في جزء كبير من العملاء بتوعك اللي كانوا متوقعين بقى ياخدوا الاجابه اللي هم عاوزينها من السيرب مباشره، فبالتالي فئه كبيره من المستخدمين ما بقوش محتاجين اصلا ان هم يزوروا الويب سايت بتاعك عشان ياخدوا المعلومه ويقتنعوا بالمنتج بتاعك وهكذا. وبالتالي الجزء الاكبر من الشغل اللي بدا يكون عليه تركيزي الفتره الحاليه ان انت تدور ازاي الاي اي يبدا يقترحك للمستخدمين عشان تجيب عملاء من خلاله. ولكن في حاجه جزء كبير من الناس لسه غافلين عنها لحد النهارده، وهو ان انت تعتمد على الكي ووردز اللي مش بتجيب عملاء. في نوع من الكي ووردز بنسميه الزيرو كليك، وهو ده باختصار الكي وورد اللي المستخدم فيها بياخد الاجابه اللي هو عاوزها من البره، سواء زمان لما كان بياخد الاجابه من الفيتشر سنيبت، ودلوقتي اصبح بياخد اجابه اكثر تفصيلا من الاي اي اوفر فيو. ومن فتره كنت اتكلمت في البوست ده على لينكد ان على ان انت دايما تحاول تركز على الكيوردز اللي العملاء بتوعك بالفعل ممكن يكونوا محتاجين يزوروك عشان يعرفوا المعلومه او ياخدوا تكملتها او حتى يطلبوا الخدمه. وما اقصدش هنا بالموضوع ده ان انت تتبع التقسيمه الدارجه للكلمات زي الانفورميشنال والترانزاكشنال والكوميرشال وما الى ذلك. انا هنا بتكلم على الكيوردز اللي هي فعليا اصبحت زيرو كليك. طيب هل معنى كده ان انت ما تشتغلش عليهم؟ اكيد لا، ممكن تكمل عليهم عشان تبني التوبيكال اثوريتي بتاعتك وعشان تجيب عملاء وعشان الاي اي يبدا يقترحهم، ولكن دايما تكون عارف ان هيكون عندك جزء كبير من الكيوردز اللي انت مستغلهم اصبحوا عباره عن زيرو كليك. وبالتالي خلي البلان بتاعتك متوازنه ومركزه على الكيوردز العاديه والكيوردز الزيرو كليك، عشان ما تشتغلش على زيرو كليك بس وتلاقي نفسك بعد شهور مش بيجيلك اي زوار او اي عملاء. لان مهما كان الاي اي بيقترحك ومهما كان بتجيب زوار منه، فمستحيل يكونوا بنفس الكميه اللي هتجيلك لو انت مستهدف كيوردز المستخدم محتاج يزور ويب سايت يطلب منه الخدمه او يزور ويب سايت يكمل على المعلومه.